بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. هذه تتمة لسلسلة كانوا ملوكا، والتي نسلط الضوء فيها على بعض الأسر المالكة في تاريخنا المعاصر وما آل إليه أمرها بعد انقضاء دولها. وكلامنا اليوم بإذن الله عن أسرة السعدون، إحدى مشاهير الأسر التي حكمت في تاريخنا المعاصر وبرزت منها العديد من الشخصيات، وهي تنتسب إلى جدها سعدون بن محمد بن شبيب، أسرة شريفة النسب تنتسب إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه من الفرع الحسيني، وقد نزحت من الحجاز إلى جنوب العراق واستوطنت تلك النواحي، وصارت لها صولات وجولات، كما أنها تأمرت على عشيرة المنتفج، وهي مأخوذة من الاتفاق، أصلها المتفق، ثم صار الناس بلهجتهم يسمونها المنتفج، وتضم الأجود وبني مالك وبني سعيد. فما هو خبر هذه الأسرة الكريمة؟ هناك أكثر من مدينة اتخذتها أسرة السعدون عواصم سياسية لها. فمثلا مانع بن شبيب الأول في سنة 1641 اتخذ من العرجة عاصمة سياسية لأسرة السعدون بعد خروج الفرس من العراق، والعرجة تقع قريبة جدا من الناصرية. ثم اتخذوا الناصرية نسبة إلى ناصر الأشقر، ناصر السعدون، في منتصف القرن التاسع عشر. هناك أيضا سوق للشيوخ نسبة لشيوخ السعدون، وهي أيضا من العواصم السياسية لأسرة السعدون. الخميسية التي أسستها أسرة بن خميس، وبن خميس من النواصر من بني تميم، من الأسر التي هاجرت من بريدة واستوطنت جنوب العراق. كانت الخميسية أيضا من العواصم السياسية التي تتبع أسرة السعدون، بل إن جيمي باشا السعدون رحمه الله كان ينطلق بالمقاتلين من هذه المدينة في مقاتلة الإنجليز في الحرب العالمية الأولى. أيضا هناك بعض الأماكن المرتبطة بأسرة السعدون والتي ما زالت محتفظة بأسمائها إلى اليوم. هناك على سبيل المثال قرمة علي السعدون، والقرمة هو النهر الصغير. هناك على سبيل المثال شارع السعدون، سمي بذلك نسبة إلى رئيس مجلس الوزراء العراقي السابق عبد المحسن السعدون، والذي يوجد فيه تمثال هناك. هناك أيضا شارع جيمي باشا السعدون، والشارع جيمي باشا السعدون موجود اليوم في أورفا في تركيا، والتي كان المحدثون قديما يسمونها الرها، لأن جيمي باشا السعدون كما سيأتي إن شاء الله انتقل وسكن أورفا بعد الحرب العالمية الأولى. الساحل الغربي للخليج العربي أكثر أهله مالكية المذهب، بدءا مما يسمى قديما بساحل عمان أو التي تسمى اليوم بالإمارات، مرورا بقطر والبحرين وشرق الجزيرة، شرق السعودية اليوم، إلى الكويت، إلى جنوب العراق. هؤلاء كلهم مالكية المذهب. فمثلا قطر قبل آل ثاني كان يحكمها الخليفة، وقبلهم المسلم، وهم مالكية المذهب. آل نهيان مالكية المذهب، الصباح مالكية المذهب، السعدون أيضا مالكية المذهب. ولأن السعدون أسرة لها وجهة سياسية واجتماعية واقتصادية، لذلك كانت موئلا لكثير من العلماء والشعراء والأدباء والوجهاء. فكان العلماء والفقهاء يأتون إلى هذه الأسرة التي نصرت المذهب المالكي في جنوب العراق، ومنها أسرة آل مبارك، الأسرة الشهيرة، وهم من بني تميم، من وهب من بني تميم في الأحساء، كانوا قد قدموا على أسرة السعدون في جنوب العراق. وقد بنيت العديد من المساجد في أيام حكم السعدون في جنوب العراق، منها على سبيل المثال جامع فالح باشا السعدون، الذي يعد اليوم أكبر جامع في مدينة الناصرية. في مدينة الزبير وحدها هناك 3 جوامع بنتها أسرة السعدون، منها جامع المنتفج وجامع البراك وجامع مزعل باشا السعدون. الشيخ مزعل رحمه الله تعالى لما بنى جامعه اشترط أن يكون إمام الجامع مالكيا، وكان في ذلك الوقت الشيخ محمد أمين الشنقيطي رحمه الله مؤسس مدرسة النجاة موجودا في الزبير، وعرض عليه هذا الأمر لأنه مالكي، فاعتذر بأنه يريد الحج وإذا رجع سيؤم المسجد، لكنه تأخر، فعين الشيخ مزعل باشا السعدون الشيخ بن راجح وهو مغربي إماما لهذا الجامع. بل هناك قائمة طويلة من أسماء العلماء من مختلف المذاهب، وخاصة من النجديين، ممن قدم الزبير والبصرة وسوق الشيوخ عند السعدون. وأظن والله أعلم أن هذا مبحث علمي تاريخي مهم.
تاريخ الحركة العلمية في أيام حكم السعدون. هناك قائمة طويلة كما ذكرت لكم من العديد من الفقهاء، خاصة ممن لم يعرف بمناصرة دعوة الشيخ محمد عبد الوهاب أو كان على خلاف مع أتباعها. هناك مثل الشيخ محمد بن عبد الله بن محمد بن عبد الوهاب بن فيروز الوهابي التميمي من أهل الأحساء، فقيه حنبلي، كان على خلاف مع دعوة الشيخ محمد عبد الوهاب، استقر في البصرة والزبير عند المنتفج. منهم أيضا الشيخ حمد الجاسر الذي ترك بريدة وقدم سوق الشيوخ والخميسية واستقر فيها فترة، ثم قدم الكويت ومات فيها. وهناك أيضا قائمة طويلة، لو درس هذا الموضوع وبحث سنجد أنه مبحث غني تاريخيا. من أشهر المدارس العلمية في البصرة وأقدمها المدرسة المغامسية التي أسسها الشيخ الأمير مغامس بن مانع، وهو عم الشيخ سعدون بن محمد جد أسرة السعدون. وهذه المدرسة تأسست في سنة 1704 ميلادي الموافق سنة 1116 أو 1117، وقد وقف عليها العديد من الأوقاف في البصرة، وجاء الكثير من العلماء ودرسوا فيها وخرجت الكثير من الأجيال. من المواقف التي تدل على كرم أسرة السعدون أن من أهم واردات الشيخ جابر بن صباح حاكم الكويت السابق رحمه الله تعالى كانت عبارة عن أراضي ومزارع وهبها الشيخ راشد السعدون للشيخة مريم أخت الشيخ جابر رحمهم الله تعالى جميعا، لأن الشيخ راشد السعدون سكن الكويت فترة بعد خلاف مع أبناء عمومته، وسكن عند أسرة الصباح، وأكرمته الشيخة مريم غاية الإكرام. فإكراما للشيخة مريم قام الشيخ راشد السعدون بإهداء الشيخ جابر العديد من الأراضي والمزارع التي كانت واردات للشيخ جابر في ذلك الوقت. الشيخ عبد الله الفالح السعدون رحمه الله تعالى الذي يعد من أكرم أهل عصره توفي في سنة 1952، عزف عن المناصب الحكومية والرئاسية وتفرغ لخدمة الناس. كان مجلسه ومضيفه يؤمه الناس، حتى إنهم يقولون كان يجلس على مائدته كل يوم ما يقرب من 3000 رجل. جاءه مرة الوصي على عرش العراق الأمير عبد الإله في مخيمه في علوي، وكان أكثر حياته في البادية. فلما أراد الأمير عبد الإله أن يخرج أهدى الشيخ عبد الله الفالح 500 دينار، ما حب يرده وهو سليل أسرة كريمة هاشمية، ولذلك من باب رد الجميل بمثله ومن كرمه ومروءته قام الشيخ عبد الله الفالح وأعطى كل مرافق من مرافق الأمير عبد الإله، وكانوا 4 رجال، أعطاهم 500 دينار عراقي. أما الشجاعة فحدث عن أسرة السعدون ولا حرج. هذه الأسرة كانت لها بطولات كبيرة جدا في الدفاع عن العراق، بدءا من خلافهم مع العثمانيين الذي استمر طويلا إلى أواخر الوجود العثماني في العراق، مرورا بالإنجليز، مرورا بالمعارك الشهيرة التي كانت أسرة السعدون تقودها دفاعا عن أراضيها ومواطنها. بل إن الشيخ فالح ابن الشيخ ناصر السعدون رحمهم الله تعالى كان معروفا بمواقفه، وهو رجل صالح، كان يكفل ما يقرب من 1000 يتيم، معروفا بصلاحه وتدينه. لما جاء الإمام عبد الرحمن والد الملك عبد العزيز رحمه الله تعالى يطلبون فزعته ويبون يوم العرب، يبون الفزعة منه، جهز لهم الكثير من الرشايب اللي كانوا يستخدمونها في معاركهم الشهيرة في توحيد المملكة العربية السعودية. ولذلك أسرة آل سعود حفظت لها هذا المعروف منذ أيام الملك عبد العزيز رحمه الله تعالى إلى يومنا هذا. شيخ البرزان من مطير فلاح أبو شويربات المعروف بمدباج الخيل رحمه الله تعالى، لأنه كان يدبج الفارس مع الفرس، كان رجلا يعد من شجعان الجزيرة العربية. يقول حاربت مع أهل الشمال ومع أهل الجنوب، ما شافت عيني مثل شجاعة أبو مطشر الشيخ عجيمي باشا السعدون رحمه الله. يقول كان إذا دخل المعركة يذبح وهو مجبل ويذبح وهو مقفي رحمه الله تعالى. عجيمي باشا السعدون رحمه الله كان على خلاف مع العثمانيين لأنهم قتلوا أباه، لكن لما وضعت الحرب العالمية أوزارها، الحرب العالمية الأولى، وقف مع العثمانيين ضد الإنجليز، مع أن العثمانيين قتلوا أباه لكن رفض أن يقف مع الإنجليز. بل إن الإنجليز عرضوا عليه ملك جنوب العراق ويثبتون له الملك ويعطونه من المبالغ المالية، فقال لا أضع يدي بيد الكفار ضد المسلمين، وحارب مع العثمانيين في معركة شعيبة، وشهدت أسرة السعدون العديد من المعارك معه. رفض الشيخ عجيمي باشا السعدون أن يبقى في العراق مع الإنجليز، وتنازل عن الملك والجاه والمال، وانطلق مع العثمانيين إلى موطن غير موطنه،
ومكث هناك في أورفا التي كانت تسمى قديما بالرها، ومنح العديد من الأراضي والقرى إكراما له لأنه كان يعتبر قائدا عسكريا عثمانيا فذا. ومكث هناك رحمه الله تعالى وتزوج من قبيلة قيس، وأولاده ما زالوا موجودين هناك في أورفا وفي أنقرة وفي اسطنبول، وقد تواصلت مع بعضهم هناك. مكث هناك، فلما توفي رحمه الله تعالى أقام له العثمانيون جنازة عسكرية احتفاء بموت هذا البطل الذي توفي رحمه الله في مطلع الستينات الميلادية. وقبل أيام أو قبل أسابيع أظن كرمته الحكومة التركية بإطلاق اسمه على شارع شهير في أورفا إكراما لهذا البطل رحمه الله. والآن نأتي إلى موضوعنا من هذه السلسلة، كانوا ملوكا. أين هم أسرة السعدون اليوم؟ أسرة السعدون بعد انتهاء مملكتهم في جنوب العراق ظلت محافظة على وجاهتها السياسية والاجتماعية والاقتصادية والدينية، سواء ممن مكث وظل في العراق أو ممن هاجر ورحل عنها إلى دول الخليج أو غيرها. خرجوا أعزة وبقوا أعزة وما زالوا كذلك بحمد الله، ولذلك أكرمتهم الدول التي وفدوا إليها. والسعدون إذا دخل مجلس من مجالس الناس اليوم له مكانته وتقديره وله الحشمة، فلم يفقدوا إلا فيما يتعلق بالملك. وكما ذكرت أنا مسبقا لما ذهبت إلى الوثائق العثمانية وجلست مع أحد كبار الباحثين هناك أبحث عن بعض الأسر، كان لي يا أخي اترك عنك الأسر هذه، خلني أراويك وثائق أسرة السعدون، أكثر من 3000 وثيقة تخص هذه الأسرة الكريمة. بالنسبة لذرية الشيخ عجيمي باشا السعدون رحمه الله تعالى، ابنه الأكبر مطشر لم يخرج مع والده لأنه كان كبيرا في ذلك الوقت فلم يخرج. في الأربعينات الميلادية كان مسؤولا للشرطة، شرطة البادية في جنوب العراق، ويلقب أو يكنى بأبي طارق. وطارق ابنه اليوم عمره تقريبا تجاوز 75 سنة، وهو قاضي سابق وله أشقاء موجودون في العراق. هناك أيضا أبناء الشيخ عجيمي الموجودين في تركيا من امرأته الأخرى من قبيلة قيس ما زالوا موجودين هناك، وقد كلمت أحد أبنائه المقيم في أنقرة ولهم أحفاد وأقارب موجودين هناك، وما زالوا على تواصل مع أبناء عمومتهم في الرياض. وهناك شخص كريم من أسرة السعدون أظن اسمه عبد الرزاق، تواصلت معه، متزوج من ابنة الشيخ عجيمي باشا، وهو ابن أخ الشيخ عجيمي حتى يتواصل معهم. أما بالنسبة للشيخ عبد الله الفالح السعدون رحمه الله تعالى فذريته ما زالت محافظة على مكانتها داخل وخارج العراق، فلهم على سبيل المثال العديد من المجالس، منها مجلس في زبير، ومجلس في البطحة في الناصرية، ومجلس في الرياض، ومجلس في قطر أيضا. كل أسرة السعدون المقيمين في العراق أو خارج العراق ما زالوا يحتفظون باسم السعدون وبأسماء أسرهم ولهم مكانة كما ذكرنا، إلا بعض الأسر التي نزحت إلى الكويت والتحقت ببعض القبائل العربية الشهيرة كالسجل، وإلا فإنهم معروفون أنهم من أسرة السعدون. ومن أشهر الذين سكنوا الكويت من أسرة السعدون حمود البرغش السعدون وكيل وزارة التربية السابق، والذي لما توفي رحمه الله كرمته الكويت بإطلاق اسمه على إحدى مدارسها الشهيرة. عندي حقيقة قائمة طويلة من الأسماء البارزة من أسرة السعدون ممن تبوأوا مناصب رفيعة ولهم وجاهة وتقدير في العراق وفي الخليج وفي أمريكا وأوروبا وتركيا، يصعب حصرهم هنا، لكن أذكر بعضهم على سبيل الإيجاز. منهم الشيخ كمال صبري الفالح السعدون، والشيخ جمال صبري الفالح السعدون، والمؤرخ الشهير الدكتور خالد الحمود الفالح السعدون، والشيخ حمود الوبدان البراك السعدون. ومنهم أيضا رئيس هيئات الرياض السابق الشيخ فالح بن عبد العزيز الفالح السعدون، والشيخ غالب بن ثامر السعدون، والشيخ حميد بن عبد الرزاق الفهد السعدون. ومنهم أيضا حامد بن عبد الله الماجد السعدون، وعمر بن عبد الله المشاري السعدون. ومنهم أيضا الوكيل في وزارة الخارجية في السعودية سابقا وعضو مجلس الشورى حاليا الدكتور يوسف بن طراد المنصور. ومنهم أيضا عايد بن عبد الله البراك السعدون وكيل وزارة الطاقة.
ومنهم الأستاذ في جامعة الكويت الدكتور عجيل بن تركي الفضل السعدون. وهناك حقيقة قائمة طويلة يصعب حصرها من أبناء أسرة السعدون، خاصة ممن تبوأوا مناصب رفيعة جدا. وكما ذكرت لكم قبل قليل أنه كان العديد من الشخصيات من أسرة السعدون مقربين من الملك عبد العزيز وأبنائه رحم الله تعالى الجميع. هذا ما يحضرني الآن عن هذه الأسرة، أسرة السعدون، التي ما زالت محافظة بحمد الله على مكانتها السياسية والاجتماعية والاقتصادية، ولها مكانة وتقدير حتى بين الناس. شوفكم على خير في حلقة أخرى إن شاء الله.